السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة بقالنا فترة كبيرة جدا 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 حرفيا مطحونين في الشغل وفي الدراسة وفي الامتحانات، فقررنا نفصل. احنا تعبنا حرفيا، قررنا نفصل وناخد بريك، ندي لنفسنا بريك يكون كويس، فاستأجرنا فيلا يوم بليلة في روسيا. معاكم النهارده فارس اللول، هشرح لكم اذا كان الفيلا عامله ازاي، اذا كان الفيلا ايجارها كام، هشرح لكم كل حاجه بالتفصيل. تابعونا خطوه بخطوه، يبقى في حاجات كتير جدا هتعجبكم. اهم حاجه ما تنساش تعمل لايك في بدايه الفيديو وتصلي على النبي. يلا بينا يلا بينا. انتوا شايفين هنا لو انت معاك كوره تلعب فولي بول، الكلام ده براحتك يعني، اذا كان بقى بالرجل بالايد عادي. زي ما انتوا شايفين بجد المكان واسع جدا يعني، جنينه واسعه جدا جدا جدا، وبجد انا شايف المكان كويس جدا وكبير يعني. بصوا هنا برضو مكان للتصوير، لو واحد عايز يقف هنا او هنا يتصور. الجنينه كبيره وواسعه جدا جدا. طبعا انتم مفكرين دي الجنينه، لا لا لا، ده انت تعالى تعالى. الجنينه حرفيا يا جماعه كبيره جدا جدا، مقسومه الناحيتين، ناحيه كبيره زي ما انتم شايفين وفيها ملعب، وناحيه هنا بصوا زي ما انتم شايفين دي الفيلا كلها. يلا بقى بينا نطلع نشوف ايه الفعاليات اللي في الفيلا، فين البسين، فين مكان الشوي. يلا بينا يلا بينا. طبعا زي ما انتم شايفين هنا دي ترابيزه بينج، يعني لو عايزين تلعبوا بينج برده موجوده. انا عارف ان هي في كل دوله ليها اسم، بس انا والله حرفيا انا ما اعرفش اسمها ايه حتى عندنا في مصر. يا ريت لو حد يعرف يكتب لي في الكومنتات. طبعا يا جدعان من الحاجات اللي بجد المميزه هنا اللي انا شفتها ان الفيلا فيها العاب كتير، فيها بينج، فيها ان انت تقدر تلعب تنس، حد ليه في الهداوه والشطرنج والكلام ده كله برضه هيلعب. يلا بينا نكمل الفيديو. طبعا يا جدعان ما حدش ينسى احنا النهارده هنتفرج على الماتش على الشاشه دي. بصوا هنا الاوضه حرفيا برضه كبيره جدا. طبعا الاوضه دي يعني مش لاثنين ولا لثلاثه، طبعا هي لشله كبيره جدا. يعني انتوا شايفين مثلا حاجه زي كده مع انها على الارض بس تشيل مثلا 3 4 تنفار. حتى هنا برضو يعني دي تشيل مثلا ممكن 1 2 تمام، هنا 3. لا حرفيا يا جدعان انا شايف ان المكان بجد كبير جدا وواسع جدا. بصوا زي ما انتوا شايفين برضو هنا بيجي لنا مخدات، مش عارف اللي هي الحاجات اللي بتتفرش على السرير مش عارف اسمها ايه. فحرفيا انا شايف والله يا جدعان ان المكان بجد رائع جدا جدا جدا. طبعا لسه هنلعب، لسه هناكل، لسه هننزل البسين. انت حرفيا النهارده هتموتوا ضحك. طبعا دول صحابي وانا عارف ايه اللي بيحصل معاهم. يا جدعان من اللي انا اتعلمته في الغربه ان الغربه مش بس ان انت هتدرس تجيب فلوس كل الكلام ده، لا الغربه انت بتعمل ناس كويسه، ناس نظيفه. وحرفيا الحاجات دي هي اللي بتنسينا تعب الغربه وتعب ان انت بعيد عن اهلك. بس الحاجات دي برضو بتنسيك شويه، بتعيشك لحظات كانت قريبه منك من اهلك وكل الكلام ده. اهم حاجه ما تقلبش الفيديو، كمل بينا عشان حرفيا هتموت ضحك النهارده. يلا بينا. معاكم النهارده الشيف فارس اللول، اوريكم شوي ما شفتوش في حياتكم. طبعا من الحاجات التلقائيه اللي بتحصل في اليوم بيبقى ناقصك حاجات لازم تروح تجيبها من السوبر ماركت. يلا بينا نروح نجيب الحاجات الناقصه اشتريناها، ويلا بينا نطلع نكمل. انتوا شايفين غيرنا ولبسنا، كنا طبعا لابسين حاجات ما ينفعش نكمل اليوم بيها، غيرنا حاجات كده ترحرح الجسم عشان نعرف نكمل وهنشوي فيه فعاليات حرفيا هتعجبكم جدا جدا. ما حدش ينسى يكمل الفيديو للاخر. يلا بينا يلا بينا. كله لا بس معايا اخويا عبد العزيز من المنيا، تحيه خاصه للمنيا كلها، بني مزار. انا في كليه طب بشري جامعه تيمين، كورس رابع، بقالي 4 سنين هنا الحمد لله يعني، وخلاص هانت 2 ونتخرج ونمشي من البلد باذن دي الله كلنا ندعي له يعني وننزل مصر على خير باذن الله الاحد باذن الله. طب انت ايه اكتر اكله بتوحشك، اكتر اكله بتوحشك وانت في روسيا مصريه؟ بصراحه يعني الفول والطعميه ده رقم واحد في حياه المصريين. الناس كلها هتفكر ان انت هتقول لحمه ومش عارف لا لا لا، اصل اللحمه يعني موجوده هنا في منها، والفراخ طبعا والكلام ده. طبعا في لحمه حلال هنا يا جدعان. طبعا، واهم اكله مش موجوده هنا والشعب المصري كله بيشتغل اللي متغرب وبالذات وخصوصا في اوروبا الفول والطعميه. دي حقيقه احنا مفيش هنا طعميه، مفيش فول. لما بنحب نجيب فول بنجيب اللي هي الفاصوليا المعلبات دي. قد ايه بقى؟ قول لهم السعر. غالي جدا مش فاكر والله. 200 300 روبل يعني بالمصري بما يعادل 200 جنيه 250 جنيه مصري حرفيا عشان يعني نعملها على اساس ان هي فول. فبنجيب الفاصوليا المعلبه دي بنعملها على اساس ان هي فول عشان نعوض، او هي عمرها ما تعوض بالفول، تدوق بس بتاعنا طعم الفول، عشان ندي بس طعم الفول بالظبط فعلا. بس هو بص اول حاجه من الحاجات اللي هتوحشك هنا فعلا الاكل المصري الاصيل. طبعا. يعني الاكل المصري الاصيل ده اللي هيوحشك. مش هقول لك طبعا بقى حمام كل الكلام ده تمام، بس الحاجه اللي هي المصريه 100% هي دي اللي هتوحشك. طبعا انا جاي هنا هكلمكم عن ايجار الفيلا بكام، كل شخص بيدفع كام، وهنسال معلومات عامه بالظبط يعني اللي هو عامه الفيلا من حدود كام لحدود كام، واقول لكم الفيلا دي حرفيا بكام وبتدفعها في قد ايه، وكل شخص بيبقى عليه كام. هو الفيلا دي بكام؟ الفيلا عامله 30,000 روبل، يعني 30,000 روبل يعني حوالي 20,000 جنيه عامه يعني دلوقتي. بالظبط. بس هي الفكره كلها في ايه، ان يعني
30,000 دول هنا مثلا ممكن الناس تشوفهم في مصر ان هم مبلغ كبير جدا، او زي بالظبط. ان احنا هندفع مبلغ زي ده في يوم واحد. فطبعا بالنسبه لكده هو بالنسبه في روسيا عامه ال 30,000 دول مش اللي هم مش رقم. بالنسبه بالظبط. مثلا ان احنا مثلا بنبقى 15 واحد او وبرده في 20 حاجه واحد. عشان الناس ما تنساش، اللي هو احنا اصلا 20 نفر، فال 20 بالظبط. نفر كل واحد بيطلع عليه 2000 روبل، حوالي 1000 ونص ولا 1300 اقل حاجه شبه اقل ده هو كده. بالظبط حوالي 1200 روبل 1300 روبل اللي هو مش 1200 جنيه قصدي. روبل. يعني مثلا احنا بنتكلم مثلا ان هي ب 30,000 روبل، فالفكره كلها ان هي مثلا يبقى احنا 20 واحد مثلا او 15 واحد، مثال على فتبقى حسب 2000 روبل مثلا. على حسب انتوا كام نفر يعني. بالظبط، هي بتتوقف ان احنا عددنا قد ايه. طب فهي- انت شايف تقدر عامة، انت اكيد ليك صحاب هنا طبعا. زينا وليك صحاب في مصر. اكيد انت طبعا. شايف في مصر الناس بتقدر تعمل حاجة زي كده ولا بيبقى بالنسبة لهم صعب؟ لا بالنسبه لهم صعب اكيد طبعا، ان ظروف العيشه هنا غير ظروف العيشه في مصر، غير بالظبط. ظروف مثلا ان هنا الفلوس قيمتها كبيره، بس بتعرف ان انت توفرها بقى. مثلا ان الشغل هنا برضو مش زي مصر. تتوقع اليوم هيمشي ازاي؟ لا هو طبعا اليوم بيبقى الفعاليات فيه كتيره جدا بالظبط فعلا. بالظبط. مثلا ممكن ننزل فقره البسين، ممكن الناس ما تنزلش البسين تلعب بينج مثلا، سواء موجود بينج في بالظبط. الداتشا او لا، في بلياردو مثلا. في حاجات كتير جدا انت ممكن تعملها. ممكن ننزل كلنا البسين بالظبط. وناس بتجهز الاكل، كل ده ناس طبعا بتشوي. هصورها لهم. طبعا طبعا. اهم حاجة استنونا. استنونا ان انتوا هتشوفوا حاجات كتير جدا هتعجبكم، وفايبس مثلا ممكن ما كنتش شفتوها قبل كده. يلا بينا. طبعا احنا اهو لبسنا ونازلين البسين، يلا بينا يلا بينا. الاكل جاهز، هنخش دلوقتي ناكل ولقطات للاكل واحنا بناكل، وبعد كده نشوف هنعمل ايه. يلا بينا يلا بينا. زي ما انتم شايفين المطره حرفيا الدنيا باظت خالص. سامعين الرعد. طبعا حرفيا انا ما بقتش قادر وهموت وانام، وطبعا في ناس دخلت نامت دلوقتي. زي ما انتم شايفين في ناس نايمه، انا مش عايز اعلي صوتي بس في ناس نايمه اهو. حرفيا اليوم ده مش هيتنسي، وبكده نقدر نقول نرجع نشوف تاني الدنيا والحياة في روسيا وهنعمل ايه في الايام اللي جاية. يوم زي كده هو اللي بيدينا طاقة، بيشحننا من جوه عامة. وكده اقدر اقول ان احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ولو وصلت لحد هنا فانت صديقي الصدوق. اهم حاجة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. وفي حاجة مهمة، لو انت متغرب اكتب لي ايه اكتر حاجة بتوحشكم من بلدكم. ولو انت لسه في مصر او في اي بلد من البلاد العربية اكتب لي ايه البلد اللي انت عايز تسافرها، وباذن الله ندردش مع بعضينا وهرد عليكم. ولو التجربه عجبتك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.